السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده كده جات لي حالة كده، مش عارف، جرأة غير مبررة ان انا اتكلم في موضوع صعب ومهم. الموضوع ده مهم لدكاترة العيون بدون رغي كتير. النهارده جاي اكلمكم عن الكيو فاليو والسفيريكال ابريجن. اللي منكم بص في فحص قرنية بنت كام هيلاقي في حاجة مكتوبة اسمها كيو، مكتوب جنبها رقم. بعد كده هيبدأ يفهم ان في حاجة اسمها كيو فاليو، بس هو مش عارف كيو فاليو دي بتاعت ايه بالظبط، وجنبها اشاره سالب. طب الطبيعي بتاعها تبقى ايه؟ طب الكلام ده النهارده انا هحاول ان انا هبسطها. لو قلت لك ايه الفرق ما بين الشكلين دول، دي كوره ودي بيضه. اه ماشي. ايه الفرق التاني؟ الكوره دي سفير. يعني ايه سفير؟ هي اسمها سفير يعني شكل كروي. يعني من جوه الكوره، من قلب الكوره لحد الطرف بتاعها، لو شديت اي خط من قلب الكوره، القلب التخيلي بتاع الكوره، لحد السطح بتاعها، كل البلينز او المستويات هتكون مستويه، مفيش حته فيهم منبعجه وحته فيها كبيره وحته صغيره. يعني كره الرجبي مثلا في حته منها طويله وفي حته منها صغيره. الكوره بتاعتنا او السفير لا، ده هي شكل كروي متساوي من النص لحد السطح. كل خط هيتمد من هنا واحد. البلينز كلها او المستويات بتاعتها مستويه. شايفين البيضه عامله ازاي؟ ده البلين ده اكبر من البلين ده، ولو جبتها كده العكس هيبقى البلين ده اكبر من البلين ده. القرنيه بتاعتنا مش سفير، القرنيه بتاعتنا مش جزء من كره. لو كانت جزء من كره كانت هيحصل مشكله، هنشرحها بعد كده لما نبدا نرسم. القرنيه بتاعتنا اسفيريكال، يعني ما هياش بيرفكت سفير، مش كوره، مش جزء من كوره. هي اقرب للشكل ده، هي اقرب للشكل البيضاوي، وكده مش كده. ايه الفرق كده؟ الفرق كده ان البلين ده اكبر من البلين ده. طيب ده هيعمل ايه؟ هيعمل ايه؟ لا دي حاجة بقى محتاج ان احنا نرسمها. فدي احنا سميناها ايه؟ سميناها سفير. طب الاشكال التانية بقى اللي انا وريتها لكم دي هتبقى اسمها ايه؟ ده اسمه بروليت، هو اسمه كده. يعني البلين ده اطول من البلين ده، اللي هو العكس. ده اسمه اوبليت. ده اللي بيكون البلين المحور العرضي اكبر من المحور الطولي. احنا بقى قلنا قصة الكيو فاليو اللي احنا بنتكلم عنها النهاردة. الكيو فاليو دي يعني مرادف لكواليتي اوف فيجن. يعني هي حاجة هتقول لي كواليتي بتاع الفيجن بتاعي عامل ازاي. هو نمبر ميجر، يعني مش وحدة. يعني مش هقول مثلا ملي سنتي الكلام ده كله، لا هو نمبر كده ليه قيمة محددة بتعرفنا الاسفيريسيتي بتاعة الشكل بتاعنا عامل ازاي. احنا قلنا ان الشكل ده سفير. الشكلين الاتنين دول اسفيريكال، يعني ما هماش جزء من دايرة، ما هماش جزء من كورة، انا اسف. طيب احنا لما بنيجي نقول حاجة محدبة قوي بنقول ستيب، ولما بنقول حاجة مسطحة بنقول فلات. فالشكل البروليت ده ستيب في النص، يعني ستيب في السنتر، وفلات في البريفري، في الطرف فلات وفي النص ستيب. وده الكيو فاليو بتاعته بالنيجاتيف. هي كده الكيو فاليو بتاعته بالنيجاتيف. طيب العكس في الاوبليت. الاوبليت النص بتاعه فلات، فلات سنتر وستيب بريفري، وده الكيو فاليو بتاعته بالبوزيتيف. طيب ايه اللي هيحصل لو كانت القرنية بتاعتنا كورة؟ لو كانت القرنية بتاعتنا كورة فالريفراكشن او قدرة العدسة دي اللي هي القرنية على ان هي تجمع الضوء هتبقى مختلفة من النص عن الطرف. ليه؟ هيبقى يعني معتمدة على حسب الكيرف. الحتة دي كيرفد قوي عن الحتة دي، فدي هتجمع الضوء اكتر من الحتت اللي في النص. دي لو كانت القرنية بتاعتنا كورة سفير هيبقى الطرف بتاعها البريفري اقوى من النص، فالطرف بتاعنا جمع الاشعة قدام ورا العدسة على طول، قوية يعني. والحتت اللي في النص اضعف شوية فمش قادرة تجمعها فجمعتها بعيد، فبقى في فوكس مختلفة A وال B. ده اللي احنا بنسميه السفيريكال ابريشنز. هي دي اللي احنا بنسميها السفيريكال. طيب سبحان الله بقى، لمعجزة من معجزات ربنا ان ربنا خلق لنا ان القرنية بتاعتنا ستيب او محدبة في النص، اقوى في النص عن الطرف، وفي الطرف فلات. عشان كده الاشعة بتاعتنا اللي معدية في النص واللي معدية في الطرف
بيتجمعوا في نقطة قريبة من بعض، مش لازم في نفس النقطة بالظبط بس قريبة من بعض، فده بيقلل جدا السفيريكال ابريشنز دي او التشوهات دي. وتبقى العين الطبيعية بتاعتنا الكيو فاليو بتاعتها اللي هو معدل التحدب معدل الاسفيريسيتي بتاعها بالسالب، واغلب الناس من سالب 2/10 لسالب 4/10 تقريبا. البرفكت كورنيا القرنية البرفكت خالص اللي هتجمع لي الضوء من الطرف والنص في نقطة واحدة ويبقى السفيريكال ابريجنز دي التشوهات دي صفر، اللي بيكون الكيو فاليو بتاعتها سالب 0.53 53 سالب 53%. دي الكيو فاليو اللي عندها القرنية ما فيهاش نو سفيريكال ابريجنز اطلاقا. طيب يبقى دي القرنية المثالية اللي هي في النص قوتها اكبر من الطرف، تبقى انهي واحدة في دول بقى؟ هي مش سفير، خلاص احنا عارفين ان القرنية مش سفير، تبقى انهي واحدة، بروليت ولا اوبليت؟ القرنية بتاعتنا بروليت، القرنية الطبيعية من النص محدبة قوتها أكبر ومن الطرف أقل، عشان كده القرنية الشكل الطبيعي بتاعنا بروليت، عشان كده الكيو فاليو بتاعتنا بالسالب بالنيجاتيف. يبقى الكيو فاليو دي لما تتحول من النيجاتيف رايحة ناحية الزيرو أو البوزيتيف يبقى بتتحول في الشكل من بروليت لأوبليت. مراجعة تاني، الفرق ما بين البروليت والأوبليت. البروليت هو عبارة عن إيه؟ إن النص أقوى من إيه؟ النص أقوى من الطرف، فالأشعة اللي طالعة في النص هتتجمع قبل الأشعة اللي طالعة في الطرف. ده هيعمل لي إيه؟ هيعمل لي نيجاتيف سفيريكال أبريجنز، والكيو فاليو بتاعتنا هتبقى بالسالب. على العكس بقى من الأوبليت كورنيا، النص بتاع القرنية مسطح والطرف هو اللي قوي، فالطرف هيجمع الإشعة قدام ورا العدسة على طول، والنص ضعيف فهيتجمع في نقطة بعيدة، وده هيعمل لي ايه؟ ده هيعمل لي بوزيتيف سفيريكال ابريشن. طيب الكيو فاليو بتاعتنا هنا اخبارها ايه؟ الكيو فاليو في البروليت عارفين ان هي نيجاتيف، يعني الطبيعي ان هي نيجاتيف. في ناس بيبقوا بروليت بزياده، خلاص مش لازم البروليت كله يبقى طبيعي، لا ده في ناس النص قوي قوي والطرف ما هواش قوي، مش زي ما ربنا خلقه. ربنا خلقه بتوازن ما بين النص وبالطرف عشان يجمعوهم الاثنين قصاد بعض. لا في ناس النص فرق قوي عن الطرف فالسالب هيزيد. يعني الطبيعي احنا قلنا ان الطبيعي من 2/10 ل 4/10 والبرفكت بتاعنا 53%. ممكن تلاقي واحد مثلا سالب 7/10 يعني، فده بنسميه هايبر بروليت، يعني بروليت شديد قوي. طيب بالنسبة بقى للأوبليت، هو الطبيعي كنا قلنا كام؟ الطبيعي ان هو من سالب مثلا 2 لسالب 4. طيب هل لازم الكيو فاليو بتاعت الأوبليت تبقى تنتقل للزيرو؟ لا، او تبقى بلس. لو بلس طبعا هتبقى اوبليت على طول، انما القصد ان انت ممكن تلاقي قرنية اوبليت وتحولت مثلا بقت سالب 1/10، بقت 0، بقت بلس 1/10 مثلا يعني. ايه بقى الكلام الهري ده كله؟ ايه علاقته بينا؟ يلا يا باشا. اول مرة نشوف الكلمة اللي احنا اتكلمنا عنها في الاول، الليزك في الميوبيا بيعمل ايه والليزك في الهايبروبيا بيعمل ايه؟ الليزك في الميوبيا بيتضرب في النص، يعني بيسطح النص، وبالتبعية هيكون الطرف بتاعنا أقوى، يعني الليزر خلى النص بتاعنا بالماينس والطرف بتاعنا بالبلس. أنا آسف، مش خلاه بالماينس، هو سطح النص وخلى الطرف بتاعنا قوته أكبر. طيب الهايبروب اللي هو طول النظر ده عمل العكس، ده سطح الطرف بتاعنا، سطح الطرف، وده خلى الحتة اللي في النص خلاها ستيب اكتر او محدبة اكتر. يعني قصدك يا دكتور محمد ان اللي عنده مايوبيا او قصر نظر القرنية بتاعته كانت كده زي ما قلنا، كانت بروليت تحولت الى ايه؟ تحولت الى اوبليت، يعني الكيو فاليو بتاعته بقت رايحة ناحية البلس وبيعمل حاجة اسمها بوزيتيف سفيريكال ابريشنز. هو ده كله اللي احنا بنتكلم عنه النهاردة.
ان احنا لازم ندرس الكيو فاليو بتاعتنا واحنا بنصلح النظر. العكس طبعا في طول النظر. طول النظر هيتحول لايه؟ هو اساسا بروليت هتتحول لهايبر بروليت. يعني لما كانت -5 الطبيعي -53%، ده ممكن بقى تتحول ل7/10 او 70%. يبقى احنا هنيجي هنا نقول الكيو فاليو الطبيعي من الى، يبقى ده هسميه النورمال، ده هسميه ايه؟ هسميه البيرفكت، ده هسميه ايه؟ هسميه سفيريكال.